صباح الخير، صباح الورد، وينكم؟ شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كلكم بخير. هنا حطيت معاكم قهيوتي كعبة كيك بالدروع هذاك طيبته البارح في الليل، حطيت فطرت بيه ومن بعد تويت فرارشي. ديما نقول لكم راني نحطهم في كرسي لبرا يتهواو شوية، هاكا وريتكم البلاصة مغطية يعني ما نخافش من الشتاء من غاديكا. حضرت الشيتا من بعد باش ندخلها نكنس بها هذيكا. وهوني جيت لبيت النوم، خملت فرشي، فرشت هذي الفراشية ال violet قلت لكم باش نجبدها كي بردت الدنيا، خاطرها double هذيا رزينة حسير الدفي مش normal. فرشتها، وقبل بالنهار بدلت غلافات يعني المخادد الكل، قلت خلينا نعمل ال violet على لون الفراشية. حطيت المخادد هذوكم باش نكمل نزين بقية المخادد، بما اني مغرومة بانواع واشكال نتاع المخادد الكل عندي. هكا وزينتهم غاديكا. هوني جيت للكوميدينو كيف كيف باش نفرغ منه الدبش اللي حطيته بحذايا في الليل. غاديكا هزيت الحرابش والماء والبارفان وكالبوماضة هذوكم، هذوما شكيكل نتاع بنتي. حاسيلو هزيت لميتهم الكل وفرغت الكوميدينو وباش نحطهم في بلاصتهم بالطبيعة. هزيت حطيتهم حصير ورجعتهم لل coiffeuse، كل حاجة شدت بلاصتها. كي تبدا الدنيا منظمة ديما كل حاجة ترجع لبلاصتها، ما تتعبش برشا في القضية، مش كيف ما تطيش حاجة تقعد بالجمعة كيكا ومن بعد تتلمد عليك حصير القضية بالجمعة. كامل عملت بكم دورة في بيت النوم بعد ما كملتها، حليت الشباك باش تتهوى، حسيتها صحات شوية كفت المطر هوني، قلت هاي نستغل الفرصة ونحل الشباك باش تتهوالي. بصراحة نخاف من دي أنا في الشتاء على الآخر، خاطر كي تقعد مسكرة باش تندي راهو باش تعمل ريحة، والبلايص اللي في السقف هذوكم باش يكحالو، لازم ديما هكا تهواها الدار حتى ولو يعني كيف الشتاء بالطبيعة، الشتاء تبدا تصب تدخل لك المطر من الشباك. هوني باش نوريكم مادامني في بيت النوم، قلت خلينا نوريكم شنو شريت. شريت ال pull هذايا في ال noir، هو ما نعرفش علاش الضوء يظهر هكايا، عملت فيا الكاميرا اليوم. Noir. المهم هو وذاك الزينة argent فيك اللاك ال pochettes هذوكم محلاهم هكايا، هو جاك المكبوس هكايا من اللوطة ومن فوق هكا اليدين فخفخين هكايا واسعين. ما عنديش انا مريون noir في الشتاء، قلت هاي خلنا كي لقيتو عجبني على الاخر، كالصوفة الخفيف ما حلاه يدفي. وهذايا الصباط زاد وصيت عليه مرا عندي شهر وانا نستنى فيه، هاك هاو جابتهولي. نحبهم هذوما، انا عندي انا ال boots في البيج، قلت خلينا ناخذ هذايا ال mocassin في ال noir. وني علقته هاك في المعلاق، حطيت له معاه المحرمة ال violet ورجعته لل glace. وني باش نكمل نوريكم المحل هذا، المقطع صورته وحده، نسيت خاطر ما صورتهمش، قلت هاي خلينا نكمل نحطهم ورا بعضهم. خذيت التونيات هذوما البنات زادا في ال velours هكا محلاهم، velours هكا المبطن من داخل يعني يدفوا في الشتاء. السروال ومعاه capuche نتاعو حاسيلو بالطربوشة وبسلسلة، كان مصور فيهم بابيون في الوسط، عجبوني معناه. أكثر حاجة عجبتني فيها هي القماش نتاعهم يدفي و velours ما يتهلكش، مش كيف فما قماش الاخر اللي تاخذو من اللول ارطب ومن بعد كي تغسلو يكعبر، هذايا لا velours يقعد ديما ارطب هكاكا. عجبوني حسيلو خذيت لهم زوز كيف كيف نفس اللون. هذايا خذيتها كالعادة راهو نشري من بحذايا، ما نهبطش حتى بلاصة وما ناخوش من الفيسبوك، حاسيلو نمشي بوتيك بحذايا نختار على عيني. هكا نرجعو توا للروتينات. هكا هاو الدقس بارد والكل، هكا نشجعكم باش تقوموا تقضيو، خاطر واحد كان يقعد ويتغطى ما عادش يقوم في الشتاء. هوني جيت للصالة سهرنا فيها بالطبيعة البارح، وليت زدت جراية، حسيت جريري في الشتاء نخبيهم نستعملهم كيف في الصيف، أنا على ال climatiseur نفرشو نرقدو الكل في الصالة. أما في الشتاء نخبيهم. هاكا يا أخي عاودت جبت جراية، قلت نفرشها للصغار ويلعبوا عليها بما أنها عطلة، هكا يقعدوا عليها يسهروا عليها. حاسيلو قعدت نتعارك أنا والغلاف وترلي أعصابي، أنا نغلفو منها يتنحالي من غادي، نرجع من غادي عاد يتنحالي منه. هبلني. ماذا بيا كان نشري غلافات على ال velours هاك اللي يدفو، محلاهم هذوكم، نحب ناخو منهم ولا ناخو قماش ونخيطو ولا منعرفش حاصيلو نخمم. باش نستوي المخادد، شفتوهم فما حتى مخدة في بلاصتها قعدت، باش نبدا نستوي فيهم بالكعبة بالكعبة، غير وسعوا بالكم معايا برك، أنا هاني نشوف في روحي وجوجمت. وهزيتك ال bonnet حسيت الحاجات الزايدة كل حاجة باش تشد بلاصتها. هوني نفضتهم على التفش، تبداش فما تفشة هكايا. وعندي هذوما مزينتهم هكايا، هكايا يعجبوني في ال blanc، يكسروا لون ال marron شوية على القليلة. يعني مازلت نجيب في المخادد ونحط يعني. قولوا لي في الكومنتات شعاملين حاصيلو في الشتاء وعطلة، الصغار تحصروا في الدار من الشتاء، ما نجمش نخرجهم من الحق. كي جات الدنيا هكا طقس هكا شمس ودافي يعني شوية، روحت خرجت فرهد شوي. أما هكا الشتاء بصراحة والدنيا مزرزقة لبرا، مستحسن يقعدوا في الدار عاد خير. كالعادة عملت كنسة للزربية، ما مسحتش الصالة اليوم الحق خاطر الدنيا باردة، وهم يحبوا يلعبوا في الصالة يزربوا حاصل، يحبوا يقعدوا يحطوا comique ويتفرجوا. قلت خلينا نزرب نخملها في ساعة ومنها نصور معاكم. هزيتها juste الزربية الشطر متاعها هزيته، كملت كنست هكايا الحروف شوية وهكا باش نعاود نرجع من بعد نفرشها. الزربية هذي رزينة برشا، ما نجمش نهزها الحق، مش كيف الاخرين هكا نهز ننفضهم ونعاود نرجعهم، هذي ما نجمش. هوني هو فرشت لهم الجراية لهنا باش نوريكم البلاصة الجديدة اللي عملتها لهم. هذه اللي أول مرة تشوفوها انتم. سيروا فرشتهم دورتي لهم هكايا بالمخادد هكايا باش يدفاو على الحيط، باش كي يتكاو ما يلقاوش الحيط بارد يعني. كون بعد يجيبوا لعبهم كتباتهم أقلامهم ويقعدوا غاديكا، حتى من الريشوم بعد نحطو بحذاهم غاديكا ونحلو هاكا تدفيلهم البلاصة. شفتوا الضوء متاع الكاميرا كيفاش يتبدل، مرة غميق مرة يفتح، ما فهمتش شباها. هوني كملت الصالة نظافت، نحيت كل حاجة رجعتها لبلاصتها. هوني الزرابي هذوما خرجت كنستهم خاطر يشدولي تفش، خرجت كنستهم البرا بك ال brosse اللي باليد هذيكا، ومن بعد رجعتهم تحت التلفزة كالعادة. حتى قرآن شوية صباح قبل ما ياخذوا هما التلفزة نحط شوية قرآن و réchaud حطيته من هنا على جنب حتى لين من بعد تو نحلو. وكيف كيف زاد الطاولة نحيت لها ال nappe، مسحت البولار ورجعتها. هوني جيت بكم للكوجينة، وكان واحد يدخل للكوجينة ما عادش يخرج منها، أنا ديما نخليها آخر حاجة الحقيقة. هوني نظفت الطاولة بعد ما فطروا فطور الصباح، حطيت لهم غاديك المدرينة ولا التمر، اللي يحب ياكل يمشي ياكل باش يبدا قدامهم. هوني حطيت الكراسي فوق بعضهم باش ما ياخذوليش بلاصة هكا، ومسحت الرخامة بالطبيعة قبل ما نكنس باش كتفش الكل يهبط، ومن بعد وكان نكنس فرد المرة. الكوجينة ذيك راني كل يوم كل يوم presque نمسحها. يمكن ساعات كي نبدا نخدم هكا نقعد برشا وقت في الخدمة. حق ما نمسحهاش، أما كإنسان هذاكا لازم بالطبيعة، ماكش باش تخلي القاعة مسخة بالتفش. هوني عندي دورة صابون متاع حوايج راجلي حسير، قلت خلينا نحط نغسلهم له. ولهنا ال produit اللي استعملته ايفي خاطر الاخر وفالي قعد لي ايفي، قلت عبارة نستعمل ولا حسيته خاثر على الاخر، باهي ماهوش خايب، juste ما تقعدش ريحة الحوايج فاوحة وكا من بعد. هوني نفخت اللوبيا البارح، نحيت لها الماء شللتها وجبت الشاسيات. قبل كنت نحط في الحكوك، توا صاي فديت الحكوك لا وذني direct. هذوما الشاسيات ديما نستعملهم للومجة نتاع الصغار، وليت نحط فيهم زادا في الفريغو. حمص عندي حطيته المرة الأخرى، والعدس كيف كيف عندي، خاطر تعرفوا الصغار يحبوا على المرق هكايا وكل، كمرقة لوبيا، مرقة عدس، جلبانة هكاكا يحبوا. هوني حطيته في الفريغو هكا. ومن بعد القضية الكل يتلمد لك المعون في اللافابو بطبيعة الحال، هذاك لازم. برغم هذا راهو معون فطور الصباح بركة، راهو خاطر في العشاء بأني ما نخدمش، مرتاحة في الدار عطلة هكا. قلت هيا غسلته، نظفت الكوجينة في الليل بيتها نظيف، juste هذاك الكسرونة صمتو فيها العظم، وهذيك متاع القهوة الززوة الكبيرة والكيسان. والمغارف ياكلوا ياغورت ويطيشوا المغارف، ياكلوا ياغورت ويطيشوا المغارف، كاو يتكتسوا لي زادا المغارف. ودبوسة الماء بلاستيك ديما نغسلها الحق، خاف لا تعمل الريحة والكل، هذيكا كل يوم نبزع الماء اللي قعدت فيها ونغسلها دبوسة الماء. حتى بنتي الصغيرة ما هزيتهاش للروضة بما أنها عطلة، محل الروضة تخدم، أما الشتاء ياسر بصراحة برا كها توا 2 و3 ما مشيتش للروضة. مبالكش غدوة إن شاء الله نهزها الدنيا. اليوم العشية حسيتها توا نعملكم في المونتاج صحات ما فماش مطر، قلت بالكش غدوة نهزها للروضة. هوني سايا كملت غسلت الماعون، راني قاعدة نشلل فيه ونحط فيه الكل على بعضه كيكا بجنبي، ومن بعد تو كل حاجة نرجعها لبلاصتها بالوقت. déjà تشوفهم بعد باش نفرغوا لافابو الكيسان كل شي يشد بلاصتو يعني. كا هوني رجعت كل شي لبلاصتو. عندي المنادل تلمدولي نحط غاديكا نفختهم في شوية جفال، ومن بعد بزعتو كالماء، وعاودت حطيت لهم الجيل هذاك الأخضر، ما نستعملوش للماكينة، نستعملو كي نغسل حاجة بيدي حاسير. خليته كان المنادل déjà، خاطرني بصراحة تو الدنيا باردة ما نغسل شي بيدي، كان المنادل. هما المنادل وساعات نعمل لهم دورة في الماكينة، أما قلت هاي مادامني نصور معاكم هاي نتشجع. حتى الماء والله لا هو سخون راهو بارد، ما حطيتش ماء سخون. أنا كملت باش نشللهم ونعطي لبنتي، قلت لها اخرج نشرهم لي البر في الشريط راهو في ال sèche-linge، قصاير ما ال sèche-linge دخلت له، عطيتها نشرتهم حاسير، ومن بعد عاودت انا استويتهم من بعد هكا. هوني نشف لافابو، خاطر لافابو نتاعي ياسر يشد الماء، فهمتش اش نعمل له، كان ما نقعدش نشف فيه كاكا يقعد مركرك بالماء هكا. ومن بعد هنا في الاخر قلت نعمل مسحة للكوجينة، هذاك جودي ال rose اللي وريتهوكم، فما ال rose فما ال violet، هذوكم يعجبوني ريحتهم تقعد فاوحة، وعندك فواح زادا ريحته فاوحة، اسمه على جسمه هاك فواح هكا. أما أنا كل مرة اش نشري معناها ما نشدش حاجة برك. هوني هكا نظافة القاعة ولا محلاها نظافة، اش خص كان يقعد لافابو هكا فارغ، اش خص. من بعد باش نطيب الفطور تا يرجع الماعون كيف ما. كائن. هوني عندي هذاك الدجاج حصيرة باش نقسمو بعد، نستنى فيه يذوب خاطر حطيته في الفريغو مشيش يفسد لي، من بعد نقسمو حصيرو في الشاسيات. ولاني شاحت القاعة خاطر حليت الشباك زعما شاحت وفرشت التابيات هذوما جبدتهم كانوا مخبين خاطر غسلتهم في الصيف وخبيتهم، قلت وقيتهم تو الدنيا باردة نحب نفرشهم. كاو الماكينة هوني وقفت باش نجبد الحوايج. خرجت هوني نشرت الحوايج، كاو من بعد وقيت لهنا اذن حصيل الظهر، كاو بديت نركب في الفطور بما انه حاجة خفيفة الفطور فيسع باش يطيب. هذيا شهوتي انا اليوم الحق تاع ربي، قلت للراجل يجيب لي مرقاز، شاهي عجة بالمرقاز وانا عندي قادة ما طيبتهاش وانا نموت عليها. هكا وحطيتوني المرقاز يتقلى، في بالي باش نكمل نصور معاكم المراحل. وانا الشيخة جاو قعدولي الزوايز بناتي فوق الرخامة بحذا الغاز، كا وليت بطلت. كا وريتكم غاديكا صاي مرقتها وحطيت لها قصت لها الفلفل وما نجمتش نصور حاطين. وهوني فقست العظم كاو باش نعمل سلطة laitue، غسلتها غاديكا وقصيتها، كا حطيت فيها بصل وطماطم وشوية زيت زيتونة، جات بنينة السلطة. وكاو هذيك العجة متاعي حضرت، ولهنا فطوري تام ونقولكم شي طيبة.